شلون صحة وياك رامي الحلواني. اليوم راح نلعب لعبة شوبوي. مثل ما تشوفون اعزائي المشاهدين، هاي اللعبة مالتها. اعزائي المشاهدين، هاي اللعبة loading، يعني يتم التحميل. هاي طولت. خلص التحميل اعزائي المشاهدين، سوف نبدا باللعبة. لعيونكم اسوي 500، لا مو 500، 300. لعيون المشاهدين، لعيون المتابعين، شي يريدون اني امر يمهم، بس طبعا فيديو يقول احتاج شي اني امر. يما، مثل ما تشوفون اعزائي المشاهدين، اتمنى انتم تشتركون بعبد الله مهند، يعني تسووا له دعم وتشتركون فيه وتشتركون بقناة محمد تعليم سكوتر، خطية قناته حيل ضعيفة، اتمنى تشتركون بقناته. لعيونكم راح اطبل 200، طبيت انا 200، انا وعدتكم قلت طلعت 300، فشوف على وعدي. مثل ما تشوفون اعزائي المشاهدين، هاي اللعبة. لعيونكم اطبل 300، لعيون متابعيني. لعيونكم راح اطبل 400، لعيون مشاهديني. مشاهديني طبت 400، وادعوا لي جزء افوز. لعيون مشاهديني، شي يريدون اني امر وش تطلبون؟ 500 ان شاء الله طبت 500. اي واحد يريد مني شي اني امر منه، يعني امر، يعني شو يريد انا اسوي له، على راسي دعمني والمشتركيني. أعزائي المشاهدين، مثل ما تشوفون أعزائي المشاهدين خلصت اللعبة، لا ما عنده خسرت ثاني 706 دينار، ليرة قصدي، قبعة طلعت لي. مثل ما تشوفون أعزائي خلصت حلقتنا وياكم، وأتمنى like و subscribe وتشتركون مع عبد الله مهند، ومع تحياتي لكم رابح العلواني. لازم تشتركون محمد تعليم سكوتر. تحياتي لكم رابح العلواني.